بابا بعده لاحقك؟ شو بنعمل؟ يا بابا بطل لحق، حليناها. الموضوع انه كان مديري بده يتاكد انه كل شيء ماشي تمام، وانه ما في شي شغله ما بيعرف فيها. ارتاحي انت، اطمني. ناطر حدا؟ خليكي بابا انا بفتح. هيدا انت خير. مرحبا، دانا هون؟ هاي بابا، في شيء؟ بدك تفوت؟ لا مش ضروري، أنا هون كرمال أقول لك sorry. كان لازم تسمعيها مني، مش تقريها على واتساب أو تسمعيها voice note، ما هيك؟ أما بسنا بعض ما راحت عن راسي ولا كنت تطلعي من فكري. بس القصص خبصت معي شوي من ورا ex تي. كنت مصاحب وحدة وكنا مفكرين انها حبلي، ف كنت عم جرب اتعاطى مع الموضوع بشوية مسؤولية وما كان بدي اذيها، فما كان فيني اكون معك ولا قلك. لهيك كنت كمان بحاجة لوقت لحالي لأعرف شو بدي أعمل. هلأ أنا قدامك هون. sorry إذا كنت عم بتصرف بهالطريقة.